عندي لغز العيال واتحدى اللي جاوب. جاهزين اليوم عيال. يقول لك وش الشيء اللي فوق النهر وتحت البحر؟ هذا اللغز. الماء. ها؟ الماء. لا غلط. الهواء. ولا الهواء. فوق النهر وتحت البحر. السمك. ولا السمك. غواصة. ها؟ غواصة. لا مو الأرض. ها ابو جريدي. لا غلط. ها الجبل. الجبل. الجبل غلط. الجبال. لا لا. شو اسمه هذا؟ القوقعة. لا ما قوقعة. أذهب أذهب. ولا على الماس يمكن. على الماس مجوهرات. وش لا ولا واحدة. ولا واحدة. العواصف. للحين ها؟ العواصف. لا. ولا اللؤلؤ. دقيقة شوي يا عيال ركز وش هو؟ اللؤلؤ. اللؤلؤ لا غلط. سلحف. الرضا. ولا السلحفاة. الرضم لا. يود وش هو؟ ها مرجان. مرجان لا. ابو جريدي. وشو؟ الماء. الماء. الضوء. قال الضوء. لا غلط.